السلام عليكم. من جملة الإصلاحات والقوانين العجيبة اللي عم تطلع بسوريا ما عاد لحقنا قوانين ومراسيم، كل يوم قصة جديدة ومرسوم جديد وقانون جديد. من كم يوم بيطلع دراسة عم تعملها وزارة الاتصالات لحجب الاتصالات المرئية والصوتية، ومثل العادة رح أحكي وجهة نظري بالموضوع. فوتك معلي. بعد ما صار في واتساب وماسنجر وتطبيقات التواصل الصوتي والمرئي، تأثرت بهالشي شركات الاتصالات بالعالم، وفي بعض الحكومات العربية حجبت الاتصالات الصوتية والمرئية مثل السعودية. وطبعا مثل ما تعودنا من القيادة الحكيمة السورية، ما بتعمل قانون او بتصدر مرسوم الا لمصلحة النظام على حساب الشعب. وحاليا عم يتم دراسة هالقرار بوزارة الاتصالات، وطبعا مثل العادة قنوات التطبيل نزلت على الشارع لتسأل رأي العالم بهالموضوع. خلينا نشوف بعض الآراء وبعدين بنعقب. شو رأيك بالقرار اللي عم يندرس بوزارة الاتصالات حول إلغاء المكالمات الصوتية والمرئية؟ شو رأيك بهذا القرار إذا صدر؟ إذا صدر تكون مهزلة هذا. والله هو أول شيء سرعة النت عندنا كبيرة، يعني هي كتير. أنت وقت عم تحكي هيك مكالمة يعني أساسا عم تحكيها بدقة متناهية وما عم تقطش معك المكالمة ولا شيء، وسرعة التحميل النت ممتاز. هلا برأيي هذا القرار بالمرة لازم ما يتطبق، لأنه في كتير عالم سكانة برات البلد وبحاجة إنه تحكي مع أهلها وتطمن على أهلها. هلا في عالم برا مثلا ولادها برا عم تحكي معه أو شيء، مثلا بحاكون كتابة أو شيء هن بدهم يشوفون. يعني هلا شو استفاد إذا مثلا أنا يعني مثلا أبي عم يحاكيني ما عم يشوفني ولا عم شوفه، لا عم يسمع صوته ولا اسمع صوته، هسا شو بيضمن الله يكون أنا اللي عم حاكي؟ عشان هيك ضد. لا نحن بنتمنى انه ما يصدر بالنهايه، بس هلا انا في حال مثلا انا مثلا عندي اخي برا البلد او مثلا ابي، او يعني نحن بهالازمه صار في كثير عالم طلعت وما يعني ما في طريقه تواصل غير الانترنت. يعني انا من مؤاخذه اذا بدي احكي مع اخي لازم ادفع لي 10,000 ليره زياده ولا كيف يعني؟ أكيد أنا ضده، لأنه إذا بيطلع هيك قرار يعني كل العالم رح تنظلم يعني بالنهاية. الصوت مهم طبعا، يعني لازم يكون صوت، إذا التغى لا معناتها ما عاد في مواقع تواصل اجتماعية. طبعا هي القناة مثل أي قناة سورية يعني هم التطبيل والتزمير للقيادة الحكيمة، وأنا واثق إنه في كم واحد أهبل طلع باللقاءات وتشكر السيد الرئيس على هذا القرار، وأنا واثق إنه بس أخذوا الانتقادات وكبوا الباقي، وهذا معناه إنه في غاية من وراها. وحسب توقعاتي الشخصية في احتمالين. الاحتمال الأول إنه هذا القرار يصدر ويرفضه بشار الأسد، بهالحالة رح يصنع انتصار من لا شيء، وبيرجع بينزل الإعلام مرة ثانية وبيسأل العالم شو رأيكم بالقرار بعد ما رفضوا السيد الرئيس، وهون بيشتغل التطبيل والتزمير، والله يخلي لنا السيد الرئيس وما في منه السيد الرئيس والله يديموا علينا والى اخره. وهو عمليا ما عمل شيء، يعني هو فقط ما راح يغير الوضع الحالي للأسوأ. وهي بالنسبة للفرضية الأولى. الفرضية الثانية، ما في بالعادة انه ينعرض دراسة قرار على الشعب السوري، لانه القرار وقت اللي بده يطلع بتلاقيه طلع بليلة وضحاها من دون ما يرجعوا للشعب. عجبك ما عجبك ما بيهمنا، هذا الموجود، لانه هيك نوع من القرارات ممكن يعمل ثورة من قبل المؤيدين نفسهم. بقى لهيك عم يتبعوا سياسة الخازوق على دفعها. يعني هلا هن بيعرضوا الدراسة، وقت اللي يطلع هالقرار رح يكون اخف صدمة واخف وقع يعني من انه يطلع فجأة. وهي وجهة نظري الشخصية، يعني احتمال تكون صح واحتمال تكون غلط. بس عمليا نحن عنا بسوريا شركتين اتصالات اللي هن الMTN والسرياتيل. بدك تسألني هلا شو الفرق بين السرياتيل والMTN؟ والله يا حبيبي ما في فرق. يعني الفرق بين السرياتيل والMTN يعني بدك تقول مثل الفرق بين البقدونس والكزبرة. شركة سرياتيل صاحبها رامي مخلوف يلي هو ابن خالته لبشار الأسد، وشركة MTN هي شركة أفريقية أخذ الوكيل الحصري تبعها بسوريا كمان رامي مخلوف ابن خالته لبشار الأسد. وممنوع أي شركة اتصالات جديدة تفوت على سوريا وتعمل جو منافسة، إلا بقى إذا رامي مخلوف كان له حصة فيها ويفرض شروطه على هاي الشركة يلي هي إنه ما يصير في منافسة وإلى آخره. وهذا الموضوع بيساعد على نهب الشعب مثل ما هن بدهم. وبعد ما نزلت تطبيقات الواتساب والماسنجر وخلافه، ما بقى حدا استعمل الاتصالات العادية. بقى منع الاتصالات الصوتية والمرئية على الشعب رح يساعد بانه ترجع تستخدم الاتصالات العادية، منه مشان يرجعوا يسرقوا الشعب ومنه مشان يرجعوا يتنصتوا على العالم، لانه هي التطبيقات مو مالكتها الدولة السورية وبالتالي هي ما بتقدر تراقبها. بينما تطبيقات التواصل الاجتماعي عملت حاجز بين الشعب والمخابرات. وعلى سيرة التطبيقات، سنة 2009 طورنا انا وشخص تطبيق على موبايلات الجيل الثاني. واللي ما بيعرف موبايلات الجيل الثاني، هدول أجهزة الجيل الثاني، كان بوقتها لسه ما في أندرويد ولا في واي فاي بسوريا.
كان في بس GPRS. وهالتطبيق اللي طورناه انك انت تقدر تبعت SMS من رقمك الشخصي بدون ما تستخدم رصيدك، وعملنا بالتطبيق نظام نقاط، وكل نقطة بتقدر انت تبعت فيها مسج من رقمك الخاص. بوقتها كانت الناس تستخدم شيء اسمه وحدات، هي على ايام الوحدات، وكل مسج انت بدك تبعته بدك تضطر انت انه تتصل بالانترنت وتفصيل، وبيروح وحدة من رصيد الموبايل ونقطة من رصيد البرنامج. وكان بدنا نعمل نظام شحن وبطاقات ونطور المشروع اكثر. جينا رحنا لنعمل رخصة، قال بدك موافقة امنية، وقبل الموافقة الامنية لازم تروح على شركة السرياتيل والMTN وتاخذ من عندهم موافقة بالاول. رحنا على فرع المزة شرحنا لهم على التطبيق اللي نحن عم نطوره، قال ما بنعطيك موافقة لحتى تدفع 2.5 مليون للMTN و2.5 مليون للسرياتيل، يعني 5 مليون ليرة سنة 2009 اي ما يعادل 100,000 دولار. ولازم يكون السيرفر اللي نحن بدنا نشتغل عليه سوري، مشان كل الرسائل اللي بتتأرسل عن طريق هذا التطبيق تتأرشف بالمخابرات. واكيد يعني كنا نحن باول العشرينات، يعني ما معنا هيك مبلغ، يعني 100,000 دولار ما كان في هيك مبلغ، لو معنا اصلا هيك مبلغ ما قعدنا بالبلد يعني. وكنا بوقتها عم نسرح ونمرح ونفكر انه نحن نطور البرنامج اكثر ونقدر نعمل انه يصير يبعث مسجات صوتيه. بهداك الوقت كان لسه ما في شيء اسمه واتساب، لو كان في حكومه بتدعم هيك مشاريع كنا نحن اللي اخترعنا الواتساب اللي هلا كل العالم بتشتغل عليه. عم رحنا قررنا نعمل ثوره، صرنا ننزل البرنامج ببلاش للعالم ونشحن من العالم نقاط ببلاش، وبعتوا رسائل قد ما بدكم. ومثل ما قلت اذا بدك تبعت انت مسج بدك تتصل بالانترنت وتخسر وحده. عم على اثرها يلي بيتذكر نزل عرض من الMTN والسرياتيل باقة رسائل 100 رسالة ب100 وحدة، وبهالحالة فشلوا لنا المشروع تبعنا بامتياز. المهم انه رامي الحرامي ما حدا ينافسه ولا حدا يشغل مخه ويطور شيء بالبلد، بس الشعب السوري ما له اصيل حربة، وهذا القرار اذا طبق يعني في اختراق اسمه VPN، اشبك وانطلق يعني، وكسير بروكسي ولا تخشى شيء. واللي كان يفتح فيسبوك قبل 2011 بيعرف انه كان الفيسبوك عندنا محجوب، كرمال الشعب يضل متقوقع بالمواقع الرسمية السورية. وقت اللي صارت الثورة فتح بشار الاسد اليوتيوب والفيسبوك على اساس انه نحن ما عندنا قمع حريات. ومع هيك بهداك الوقت كنا نكسر بروكسي يعني ونفوت على الفيسبوك ونتصفح ونراسل العالم من احلى ما يكون. بقى اذا صار ما صار ايدك والVPN يعني. بس يا خوفي بقى يطلع له شي قانون انه يسجنوا اللي بينزل VPN، ويصير في حواجز على الطريق للMTN والسرياتيل، وخوض على تفتيش موبايلات. تخيل يعني مثلا واحد بيكون هيك قاعد هو ورفقاته عم بيقول له والله معلم بتعرف شو انا بقدر احكي فيديو على الواتساب، بيجي هداك رفيقه بيقول له شلون بيجي بوشوشه بيقول له والله منزل VPN، بيقول له رفيقه يخرب بيتك وطي صوتك الحيطان الى اذان رح تروحنا. بتصير جريمه الواحد ينزل VPN. وخوض بقى قوانين غبيه بهالدوله الغبيه، ولا حول ولا قوه الا بالله احسن شيء. ولهون بتكون خلصت حلقتنا. كان معكم اياد الشامي، الى اللقاء.